السلام عليكم. تحية نضالية لجميع الأحرار، أزول تحية جمهورية. شكرا لكاع الناس اللي كيسولوا فيا واللي كيعيطوا عليا وطلع في التليفون وداكشي. مادام انا التليفون ديالي ولا تا هو عند الناس كلهم تقريبا، ومعايرني شي واحد ولا جوج، ولكن راه بوكيتو بالزربه. دونك الناس كاع اللي كتسول فيا وهذه كنشكركم بزاف، واللي كدعمنا واللي تيطرا. اعتذر على شويه الغياب لان الامور فهمتي مشغوله ديامات، ما راه كاين مواضيع كثير على يمكن غنهضروا اليوم. غادي نهضروا على المستجد ديال الغاز بيان سور والبترول. بالنسبه للناس اللي عمرهم ما شافوا الفيديو الخوت، راه كاين ديجا حقائق خطيره. البترول والغاز المغربي اجي تفهم، كنت درتو في واحد التاريخ شحال هادي، وعلى ما كيتبين ليا الناس ما تفاعلاتش معاه بزاف، لان حتى المغاربه يعني يلا كيوصلوا للذهب، مساله ديال الذهب، المعادن، هذاك الشيء، لان كاين ثروات كثيره كي كتعرفوا اللي المغاربه ما كيعرفوش بقيمتها، لان حتى البترول والغاز ولا غير داك البايب لاين مثلا ديال الجزائر راه كتاخذ فيه المغرب 12% من لا برودكسيون ديال الجزائر، اللي هو شيفر انورم. ولكن المغاربه ما عارفينش هذا الشيء. المغاربه راه مساكن ديما زايدين عليهم في كل شيء وكيعيشوا يعني بواحد الدخل اللي هو ادنى في العالم كاع. خرج تقرير عاوتاني دابا نديرو فيديو لو بغيتو حتى هو. دونك غير باش ندير واحد لا ميزاجور في هذا الشيء الا بغيتو سميتو. كاين الناس اللي ما فهموش هاد الخرائط الخوت فهمتيني، وانا نحاول نسلط عليها الضوء باش يعرفوا شي شويه سميتو. دابا المغرب كي كتعرفوا راه مقسم الى مناطق، انت غتشوفوا شي خرائط في خرائط اخرى، وكل منطقه شدها شركه. هنا كنهضروا على لي ملتي ناسيونال اللي هما مثلا الشال، مثلا فانغو، فهمتيني، واحد العدد كثير ديال كوناكو، بورا فيدا، هذه حتى هي اللي غنهضروا عليها اليوم اللي هي شيفرون الامريكان والاستراليه تيتر. دونك هادو كلهم شركات اللي شادين المغرب، وهادو غادي تشوفوا هنا مثلا. وكل شركه شنو ناقيه. انا علاش لصقت الغاز مع البترول؟ لان الغاز والبترول دائما كيكون بليز او موان في نفس الشركات هما اللي كيلقاو كيسميتو. وهي كاين مناطق اللي كيذكروا فيها مثلا الكوسموس، يعني كتكتب لك شحال كاع كاين من متر كوب، يعني الاكتشافات اللي لقاو داك الشيء. ولكن الدوله ديالنا حنا اليوم هذا مازال ضربها الطم. ها هو البايب لاين ديال الجزائر اللي كياخذ فيه المغرب 12%. ها توندرا، لو جيزمون ديال توندرا راه هو الميم جيزمون اللي داخل عند الجزائر. وكاين هنا عاوتاني في سيدي مختار، وكاين حتى في البحر. غادي الشركات اخرى غادي ندوزو لها حتى هي الا بغيتو باش تعرفوا. راه خوتي المغاربه راه بلادنا راه غنيه بالثروات المعدنيه. ها عاوتاني في البحر في سميتو يعني هاد. دونك هنا هادو ديال لي فوسيل وسميتو ماشي مشكل. راه ندوزو باش نعطيكم واحد الفكره. هادشي راه المغرب الخوت، هادشي اللي كتشوفوا هنا التصاور، هادو تصاور حقيقيه الفري. هنا داخل فين كانت بورا فيدا، اولا بعدا على بورا فيدا هذاكشي كنت جبت فيه الفيديو داكشي راه داروا ليه نفس الشكل ديال الذهب الخوت. نهار اللي بان الذهب وخرجنا حنا بالذهب وداكشي، مشاو غير في لي سيت ديالهم بداو كيخربقوا يزرقوا يحيدوا تلفوا اخو، ولاو برامج في الراديو والفتنه ما الفتنه. وجابوا يعني الا كتعقلوا كانوا جابوا واحد مهندسه من الطاقه والمعادن كتكذب بان الذهب راه ما كاينش وداك الشيء، وفي الاخر تبين اتضح بان اليوم راه كلشي كيهضر على الذهب، وفعلا راه كميات كبيره ديال الذهب. الوغ بور فيدا انرجي فاش مشيت كندخل لداك الشيء اللي سميتو كيعطيك اوكي ريزولطا تخوبل، محاو كلشي من لو سيت. راه اي حاجه كيمشيو لها الجمهوريين يحطوا في يديهم، عارف بان ديك الشركه غادي تنهو. ولكن هما حيت بولداء حنا راه عندنا من كوبي ديال هادشي كله مسجلينه. دونك هذاك الشيء علاش كنت قلت لكم الخوت فين ما تخرج شي حاجه ولا هذه راه باقي لا عاوتاني غادي نشروا اليوم. راه تلقى داك الشيء في لي باج ديالنا من ضمنهم اورغانيزاسيون ام ار ان داك الشيء، لانهم واخا يقدروا واخا يحيدوه صافي حنا راه عارفين الدراسه اللي داروا شنو سميتو. دونك كاينين بحال هاد لو جون دو باطون اللي هما دابا لان المسائل راه تطورات، راه ما بقاتش حتى كيبنيو لك لا ستاسيون ولا سميتو. راه دابا راه الباطون في دي بومب وفي سميتو كيهبط الصندوق يجلس يبومبي وشارجي في باطون اخر،
وهي غاديه ما بلا سميتو. ها انت عاوتاني هنا هذه شركه اخرى عاوتاني حتى هي شنو لقات من غاز في واحد العدد من المناطق اخرى، راه ماشي نفس الشكل، لان هادشي راه في المغرب الخوت كيف قلت لكم، هادشي هما لو جون دو باطل اللي كيستعملوا داكشي سميتو. الوغ هنا هما الخرائط ها كيفاش مقسمين المغرب هما، شفتيه يعني كل طرف واخده شركه. هذه جنرال انرجي ها هي تاهي واخده لي ليسونس واخده سميتو، هي وكوسموس وشركات اخرى. ها انت ها الخريطه تبين لي احسن كيفاش زعما مقسمين كل واحد، يعني كل شركه راه واخده سميتها. هذه درينغ انفو فهمتيني حتى هي بحال هاد الشكل هما، ها كوسموس ها بي بي وكوسموس بي بي ها شيفرون ها انال هذه ولا جنال ولا داكشي جنال وي يعني كل وحده وشنو واخده من طرف واخده سميتو. هنا بورا فيدا اللي كانت ديكلارات بان في داك لو بلو غران جيزمون، بعد هذا الكلام راه ماشي ديالي الخوت، راه انا كنمشي كنبحث كنجبد على ذكر البحث. هذاك اللي كيقول لك انت راه كتجيب لينا داك الشيء من الانترنت، اخويا مالكم ما جبدتوه نتوما الاولين كنتو تجبدوا كلشي في الانترنت. ايوا مزيان عندكم الانترنت، جبدوا وريو الشعب المغربي وقريوه وريو شنو عنده، ماشي واحد قلت نوضلوا فيا انا، ولكن انا مزيان انا ما عنديش مشكله نهضر فيا انا الا بغيت. دونك ها هما كيقول لك سيلون بور لا فيلا un gisement de Mazagan contiendra 3,2 milliards de barils de pétrole. وهذه راكم استيماسيون مينيمال. دونك وهادو هما اللي هضروا على لو بلو غران جيزمون في شمال افريقيا، هو هذاك اللي كاين في البحر اللي لقات بورا فيلا. هو نوري لكم بالضبط في جا ما كاع حتى لي شيف خلي المعطيات سميتو ايتترا. هذا حتى هو سي ان اوتر جيزمون، هذا ديال جو بونس حتى هو فيه الغاز ولا داكشي راه شاد مع سميتو، لان الاخر كاين هنا انا نوريه لكم فهمتيني. ها هذا هو ديال مازاغان، هو هذا اللي هو ديال بورا فيدا فهمتي. هذا واحد اخر هذا ديال كوسموس. راه البحر ديالكم المغاربه راه كله غاز وبترول ولا حتى لداخل، راه غير ما ها هما عاوتاني هذه حتى هي شنو شركه هذه فهمتي. ما عرفتش ولكن راه كاين بزاف فهمتي. غتكون بلاتي كونكتيفيتي مروكو. المهم ها انت كيفاش تقسمين لك المغرب، وعاد كاين دوك البلايص اللي فيهم ماشي شويه ماشي اون غروند كونتيتي ولا داكشي، ولكن راه هي دي كونتيتي انورم في المغرب الخوت. وهادو راه خرائط ديالهم فري وكل شيء من بناء على الدراسات اللي كيديروا لي تيست اللي داروا ايتترا لي تيست سيسميك ايتترا. دونك هكا هو مره اخرى عاوتاني حتى هذا ديال سيدي مختار. شوف قداش اخاي ديالي سميتو. دونك صافي هنا حاجه اخرى، هذا الملك شاد لكم كل شيء السماء والماء والارض. ملي قلت لك كتدخل بورا فيدا راه حيد. دابا غدا حتى هذا غتمشي تدخل لي سيت ديالهم غادي يبداو يطيروا. وإلا جينا نشوفوا دونك المستجد اللي كاين اليوم في المساله ديال سميتو، وهو هذا شيفرون انونس ان بيدجي دانفستيسمون ديكسبلوراسيون ديال 39.8 مليار دولار ديال سنه 2014 حتى 2013 نفس الشكل، حتى ما قبل نفس الشكل، حتى من موراها نفس الشكل يعني. وهنا واحد العدد ديال الدول غادي تفرق هاد لي بيدجي فهمتيني، من ضمنهم حتى المغرب. ملي كتجي تشوف هنا الخوت شوفهم انا نخلي لكم لي ليون داكشي كديرها في لا ريشيرش كيخرج لك 17 ريزولتا فهمتيني. ها هي ساين اغريمنت فور اكسبلوريشن اوف شور موروكو. في واحد لو كومونيكي بعد دو بريس ديالهم هما البي جي دي ديالهم ولا الريسبونسابل ديالهم كيديكلاري بان هما ils ne sont pas obligés باش يعطوك المعطيات كاملين. هذه جديده ولات علاش؟ لان شي حوايج ما غيخرجوهمش ما غيقولهمش، ولكن الانسان اللي كيفهم راه غادي يفهم بزاف ديال الحوايج راسو. والله نعطيك ولا بعدا ديجا ان شيفر دو سو جونغ ما كيجيوش الناس وكيلوحوه
سيرتو هاد لي مولتي ناسيونال هضروا ما كيجيوش عطاو يديروا شي حاجه فابور لله في سبيل الله ما كايناش سا نيكزيست با دون اش نعطيك اش تعطيني هادو ما كيجيو انفيستيو فلوسهم حتى كيعرفوا فين حتى كيديروا على دراسات كيشوفوا داكشي حتى بالاقمار الصناعيه وكيديروا لي تيست سيسميك كيديروا بوكو دو تيست كيتاكدوا كيقدروا يعرفوا حتى الكميه اللي كاينه واش صافو لابيل واحد سميتو يمشي يجبدها ولا ما يجبدهاش. دايوغ لي زونسيني لي زاكور 75% توجور ديال شيفرا و 25% ديال الطاقه والمعادن وديال بعدا هو كاين واحد لو بي دي اف ديالهم غنخلي لكم حتى هو سميتو. دونك هنا الا مشينا لهاد سميتو غادي تلقى بان هاد شيفرون دايره اكثر من 17 البروجي في المغرب. بحال اش هاد لي بروجي هاد لي بروجي كيكونوا كيديروهم دوك لي غروند بواط. مثلا حتى انا فاش كنت خدام هنايا في ليكس انال كانوا كيديروا لا كومبين طريق رون بوان تيران فهمتيني دون نعطيكم لو بيرمي تصوب هادو راه دايرين تا هما مشاريع اللي هي بحال هاد الشكل هما كبر كاع علاش لان هادو كيلعبوا في واحد لا ديمونسيون لي بلو غروند. دونك حتى هنا دايرين مثلا المحافظه على هانتا ندخلوا لهم مثلا نعطيك بعض الامثله منهم. هذا سي توجور داك لو شيفر اللي هنا على البيئه فهمتيني المحافظه على البيئه وداك الشيء في واحد العدد من الدول من ضمنها المغرب مارين ماما في مروكو يعني كيمشيو يديروا حتى لمساعده فهمتيني البيئه وحتى بعض المشاريع اللي هي اجتماعيه فهمتي. وكيف قلت لكم هذا الشيء راه ما كيدارش غير هكذاك يعني كل من الناس راه عارفين شنو كاين وسيغمون كي اكسبلواتيو لان ما غاديش يجيو ويبداو يديروا التبرعات يتبرعوا غير هكذا وكذا. ولكن للاسف دولتنا حنا ما كتقول لنا والو. ها هو لان عندهم ديجا هنايا 3 بيرمي في هاد لي زون هادي راه ماشي داكشي ديال بورا فيلا هادي راه بلاصه اخرى الخوت بداو تحققوا مزيان في الخرائط لان كيف شفتوا المغرب راه مقطعينو البحر ديالو المياه الاقليميه كلها مقطعه يعني اون زون فهمتي وكل زون راه بيان سور هما كيحدوها بار جي بي اس وداكشي وكيعرفوا كل شركه البيرمي ديالها فين عندها وفين اكسيتيرا. دونك المشاريع ها هو مثلا بحال هذا لو بارتناريا سونتي دو شيفرون او ماروك بروغريس فهمتيني كيديروا يعني الاعمال الاجتماعيه الا بغيتي تسميوها هنا نفس الشكل فهمتيني وحتى في العالم واحد العدد من الدول. دونك هاد الناس راه ما جاوش كيديروا شي حاجه اللي هي غير هكذاك الا في سبيل الله اللي اكزيست با عند هاد الناس. للاسف دولتنا حنا ما كتقول لنا حتى شي حاجه مخبى علينا كل شيء لحد الساعه. كتعقلوا فاش كنخرج الملك واحد التاريخ وديكلارا بان راه كاين البترول وهذه دونك حتى هو راه ما جاش وخرجوا قال شي ويتندم مع الحال وما يسكتوا على القضيه وها هو لو ريزولتا يعني راه كاين. دونك مادام الشعب المغربي هو ساكت وعايش في دار الفلو راه الناس راه كيسنيو صاحبي في لي كونطرا او biodiversity Morocco partner building wildfires partner to protect biodiversity حتى البيئة ولا biodiversity تاعها protection هاك فيلدين شنو اخر biodiversity 2013 ريفيو مرة من 2013 هما كيسميتهم سيبرون ديال ريبورت ما عليناش. دونك هذا هو اللي كاين الخوت فيما يخص الشفره وما عرفتش علاش باقيين ساكتين حنا المسائل هذه. واش كتخافوا من الامريكان؟ راه الامريكان هما نيت راه في خبارهم راه هما نيت اللي شادين تما هما اللي جايين هما اللي جايبين لي باطا وداك الشيء. ولكن هادشي باش ما يعرفوش الشعب المغربي يقولوا لكم يبقى يقولوا لكم راه الشعب يعني راه البلاد فقيره وصافي وتتمشوا عند الله ثاني إلا ضيعك البشر راه ما يضيعكش الله صاحبي تعال تمشي للاخره والاخره خير لكم من الاولى. وهذوما شفتوا هذا الحرام حتى خرجوا حتى المتاسلمين ديال بالكيران وداك الشيء ما بقاوش باغيين العلمانيه. علاش؟ لان هي اللي غادي دير لهم حد اللعب
التلاعب بالدين، وما يبقاوش يضحكوا على الناس بالدين، ما يبقاوش قال مقاله، فهمتيني؟ وما راه الملايير كتمشي وانت جالس اخويا بقى تابع للحياه وقول هذا راه راجل مزيان متدين ما غاديش يديرنا etc. ولكن انا جد فرحان في الحقيقه لان كاين واحد النوع من الوعي عند الشعب المغربي ما بقيتيش كضحك عليه. الشعب المغربي بدا كيعرف بزاف ديال الحوايج، وهذا بفضل يعني واحد العدد ديال الناس اللي كيقوموا بواحد المجهودات اللي فرح. يعني هاد المسائل الثروات ما كنهضرش على هذوك اللي الجمهوريين ودوك اللي لاعبين لينا فيها جمهوريين وجاو صحاب راكم عارفين فهمتي لا داعي ما يستحقوش كاع سميتو الواحد يهضر عليهم هذوك في الحقيقه. مي ها انت اخويا ثرواتكم اخويا راهي كتنهب هذا القتلى. شوف اخويا شوف وهذا الخبر تا هو مدوي عليه حتى شي واحد. ارتفاع عدد القتلى اثر غرق قارب بسواحل الناظور 20 غارق مشاو بكوكب مسكين. علاش؟ لان المغربي فاش كتقول له تهضر على حقك ما يدويش، وشنو بغيتي دير هو يفضل يموت يهضر على حقه في المغرب، لان كيعرف راسو يهضر على حقه. ولكن عاوتاني الخوت راه خاص يعني دابا مادام الامور راه بدات راه خاص واحد النهار يتفقوا عليه هاد الجمهوريه الاحرار وايفاليو مزيان، لان اي خطوه من هنا لقدام الا ما كانتش محسوبه مدروسه راه تقدر يعني تخرج ماشي في صالحنا. دونك واحد النهار يعني راه خاص يتفقوا عليه المغاربه باش يبداو في الاعتصامات مباشره. راه خاصكم تشدوا ليه الحركه الاقتصاديه الخوت، ولا سيما حتى الناس اللي في الخارج. يعني راه هضرنا في هذه المسائل شحال من مره، يعني كتمشي كتبدا تروج ليه في السلعه ديالو هو بورتون هو سبب المعاناه ديالك، هو سبب اللي باش غربك انت ولا 12 مليون ديال المغاربه اللي في الخارج، وباقي كيبيع لكل شيء. انت كليون ديالو ابتداء من السكن الاقتصادي اللي كتشري ولا السكن كيف ما بغا يكون ولا الحديد ولا السيما ولا القهوه ولا لاسيرونس ولا، لانه هو اللي شد البلاد كلها. يعني وفوق هذا يعني راه كنتمنى ب 700 مليون في النهار، اللي راه ما كنديرها حتى شي دوله في العالم. انا براسي فاش كنقول الطريق كيبقى حالي فمهم ما كيتيقوش كي بورتون راه مكتوبه في الجريده الرسميه راه باينه معروفه كلشي اللي كيعرفها، ماشي شي حاجه جديده اللي غادي عاد نبقاو سميتهم. دونك هذا هو اللي كاين الخوت بوغ لو مومون. كاين هذه شي فضيحه ديال المخابرات، ما المخابرات دابا ندوزو لها حتى نشوفوا الا فيها شي حاجه. واو انت شوف البلاد تشوف البنك المغربي عجز الميزانيه يتفاقم، وقطاع الفلاحه فقد 152,000 من 6 شهور. وسيدهم ها هو راه شرا لك اليخت بمليار. عاوتاني فينا هو دابا نجبدو لكم. كان عندي هنا جو بونس ان تروك كوم سا وي عاد شرا واحد اليخت من طاليان جو بونس. نو هذا شنو هو؟ هذه حتى الجولات هذه واحد السوسيتي اخرى غادي خليها من بعد. اوكي ديجا انت خيديه انت محمد سي صفخ نوفو يخت 1 مليار درهم، مليار ديال الدرهم. الشاوليني وكل سنه يبقى تسنى الله يحررنا. الله دابا يجي الله غادي يحررنا. الله وليدي ودخل اللهم انت خايب وهضرتي على حقك لا شفتي شي حاجه يبقاو يضحكوا عليك بالعرقيه والامازيغيه والايديولوجيه وبالاسلام وبالدين وبالتدين وداك الشيء، وانت الثروات ديالك يمشيو. علاش؟ انا راه حقكم اخويا. انت شوف بورطون ماشي هو اول واحد اللي عنده منه. انت هذا كيتعتبر لو 6e يخت لو بلو غرو في العالم شاريه، ولدو لو بلو ريش، بنتو لا بلو ريش، عائله كلهم لي بلو ريش. وانت هو هذاك اللي كياخذ ادنى مدخول فوق الكره الارضيه. هادي شكال القضيه ما عرفتش انا هادشي. خلينا نشوف. والشيخ دي قال لك حنا هما الخونه. عرفت راه دابا المصطلحات كلها تقلبات فهمتيني. وما عرفت هذوك اللي قال لك اخا باغيين البرلمانيه
نجيبو الشفار، هيا شنو نجيبو هي السود ولا يحكم. هادشي اللي انتهازيه، هادشي الخيانه فين هي. ايوا مزيان، انا اللي بغى يقول شي حاجه يتفضل يخرج عند الشعب المغربي يدوي معاه، شوفوا الناس اللي عنده شي مشروع يخرج به. انت حتى من دوك اللي كيقول لك بان تشفينا راه كتمولوا ارضوني كاع كتمولني العدل والاحسان. العدل والاحسان تمولني انا. الله يرحمك وصافي. ما هذاك الشيء راه كله ما يخدمش لكم. شوفوا شحال ديال المعقول، ما باش تبقاو ديروا لي فيك كونط وتبقاو تمشيو تكتبوا لبعضياتكم وخرجوا بداك الشيء. فضيحه تشفينا والعدل والاحسان. قالت لي العدل والاحسان غادي تمولك. حبق وصافي. مزيان كلشي مزيان. ديرها غير زوينه، راه كتوصل راه تقدر تكذب على الناس مره جوج، ولكن ما تقدرش تبقى تكذب على الناس الحياه كامله، ما يمكنش. واحد النهار غيعيقوا بيك وغادي، واللي عنده داك الشيء فري راه باين فري، اللي عنده اللي ما عندوش راه ما عندوش. فهمتي؟ ايوا هو مزيان بعدا ملي لقاو لهم سلمى راه اوموان راه سلمى لقينا لك زويزو سير خوذا راه صافي راه خرجات غادي تطلق دابا، راه قال لك طلقات صافي طلقوا رسميا مسينا وطلاق. تحياتي لكم الخوت. احنا راه ما دايم، احنا راه عمرنا ما غادي نصاوب، احنا راه عمرنا ما غادي يعني نوقفوا من هذا الشيء الخوت. احنا عارفين راسنا بان اللي دخل لهاد الطريق هذه راه ما بقى عنده فين يرجع. ونهار اللي دخلنا لهذا الشيء دخلنا ليه القناعات وضحينا بالغالي والنفيس، وعمرنا ما جينا نحاسبوا شي واحد ولا نقولوا ليه علاش ولا خاصك ولا مثلا ولا سي سي تا ريفير غنعاودها. فهمتيني؟ باش يبقاو يضحكوا عنا حنا عائله ديال البكا والخير، عاطينها غير لابيل في وعاطينها غير الشعب المغربي مسكين هكا كيضيع، ما عندها حتى شي معنى. هذه من جهه اخرى كاين بعض الناس اللي كيقول لك اخا حيت انت اعتذرتي الاسلام المسلمين وداك الشيء اعتبروه كانه خوف وكانه انتصار. شي من اعتذرت لان عارف المغاربه ما غيفهموش شي حوايج في الدين، لأن صعيب على بنادم باش يمشي يدير البحث الديني والبحث العلمي والبحث التاريخي ويقارنوا فيما هو بينهم ويفهم ويوصل لما هي وما لونه. ومادام نحن كنحلوا واحد المشروع علماني الا خاص المسلمين يلقاو المكان ديالهم فيه. دونك هناك مشاكل كثيره في الدين، يعني ما قلناش خاص مراجعه، خاص التنوير، خاص بزاف ديال الحوايج، ولكن هذا ليس بانتصار. شي انتصار هو نهار اللي تسقط داك النظام. وما عرفتش اخا واش لعب الماتش معايا انا ولا لعب الماتش مع محمد السادس ونظام محمد السادس، لان ما اعدوه انتصار هو نهار اللي غيسقط داك النظام وتبني راسك واحد الدوله علمانيه كيف هاد الدول اللي كيجيو المغاربه يموتوا باش يوصلوا ليها. فهمتيني؟ هذاك هو الانتصار. ملي كان عندك انت انتصار حيت ما عرفتش اخا بنادم كيفهم، يعني حتى في الحوايج كتهضر دون ان سونس وكيفهموا في دون ان سونس وكيبغيو يوظفوا راسهم في شي حوايج اللي هي ما عرفتش كانوا صافي. المهم ما عليناش، ما نطولش عليكم اخوتي المغاربه، تحياتي لكم. حنا راه نستمروا ديما ومزيان هادشي كله اللي طرا في الحقيقه، لان كيزيد يبين لينا فعلا الناس اللي كتناضل واللي عندها مواقف ثابته، والناس اللي هي كانت داخلنا غير باش دير الباز ونوليو مع مولاهم هشام ولا نوليو مع، فهمتيني؟ راه قلت لكم بان هذا المشروع ديال البغلمانيه
وغادي يهلوا ليه بزاف ديال الناس وحتى جماعات ولما لا غتلقى النهج الديمقراطي ودوك الاحزاب ومنيب والى اخره. ولكن الشعب المغربي هو اللي غادي يقول الكلمه الاخيره ديالو. انت دابا نشوفوا راه ما تبقاو تكذبوا على الناس وراه ما يعني تبغيو تخرجوا هذه الملكيه من باب واسع. وراني حطيت واحد العدد من الاسئله ما كاينش فيكم كاع اللي يقدر يجاوبني عليها. مثلا كي غادي نحاكموا محمد السادس، ان هناك جرائم شتى انواع الجرائم في هذه الملكيه البغلمانيه ديالكم نتوما. واش 80% من الاقتصاد المغربي غادي تبقى عند العائله الملكيه؟ وجاوبونا. هذاك اللي نتوما باغيين ديروه يسود ولا يحكم، وقال لك اسيدي النموذج المغربي راه مزيان. وملي هضر على مرسي اللي مات، مرسي تا هو موضوع اخر خاصو حلقه بوحديه. ما باش هضر على مرسي اللي مات قال لك انا نظن السجون عندهم في مصر في شكال يعني ما راه باين السيد راه وضاو هذه. مي المغرب واش ماشي بحال مصر؟ نقدر نقول لك انا المغرب اكثر من مصر. داكشي اللي السعوديه ما وصلش باقي للمغرب، راه الفضائح ما كتبانش ما كتخرجش ما الى اخره. والمغاربه مساكن فاش كتجي فيهم كيكمدوا في قلبهم وكيسكتوا. قليل اللي كيكون عنده ديك الشجاعه انه يخرج ويواجه، لان مجتمع امي فيه نسبه كبيره من الاميه والجهل. داكشي ما طرحمكش. علاش؟ لان صنعوا لنا ما يسمى بالدوله البوليسيه، اللي كيولي الشعب هو بوليسي، ينوب على البوليس في بعض الاشياء، من التبرقيق من بزاف ديال الحوايج. المهم تحياتي لكم والى الفيديو المقبل. شكرا.